يعطيكم العافية شباب صبايا طلاب صف التاسع. رح نكمل سوا بدرس System of Equations ونصحح الأكسترا exercises 6, 7 and 9. Exercise 6. A person bought a computer for 1,200,000 liras. This is the total price. He paid 1/4 of this price as a down payment. فإذا 1/4 يعني ربع. فإذا دفع ربع هيدا المبلغ as a down payment يعني دفعة أولى. الباقي شو حيعمل فيه؟ The remaining amount of the price is to be paid in 10 monthly payments. فإذا البقايا من السعر بعد ما دفع الربع حيبقى عليه مبلغ. هذا المبلغ رح يدفعه 10 monthly payments يعني على 10 دفعات شهرية، يعني تقسط. Some of these payments are 150,000 liras. فإذا بعض الدفعات حيكونوا 150,000 ليرة بالشهر and the others are 50,000 liras each. فإذا يا بيدفع بالشهر 150,000 أو 50,000. Let X be the number of 150,000 lira payments. Calculate the down payment and the remaining amount of the price of this computer. فإذا أول شيء مطلوب مننا نحسب قديش الداون بيمنت. الداون بيمنت هي الدفعة الأولى أو الدفعة الأولى يلي دفعها ما عدا التقسيط، ما خاصة بالتقسيط. هي عبارة عن ربع المبلغ الأساسي يلي هو 1,200,000 liras. ربع المبلغ يعني divide by 4. فإذا بيطلع 300,000 liras is the down payment. And it is required to calculate the remaining amount of the price of this computer. To calculate it نحن قلنا انه 1,200,000 هي الدفعة كلها او السعر الكامل للكمبيوتر. اذا دفع 300,000 دفعة اولى فبيبقى لحتى المبلغ الباقي يلي بده يدفعه بدل المفروض نقصهم. 1,200,000 ناقص 300,000 بيطلع 900,000 هو المبلغ الكامل يلي بقي عليه انه يدفعه بده يقسطه. فاذا هودي ال10 اشهر تقسيط بده يقسط 900,000. 1,200,000 معش خاصة. بتاني part calculate the number of the 150,000 lira payments and that of 50,000 lira payments. يعني المطلوب نعرف كم مرة بده يدفع 150,000 وكم مرة بده يدفع 50,000، طبعا بشرط انه يغطي المبلغ كله يلي هو 900,000. هلا اني مساعديننا هون معتبرين انه الاكس هو النمبر of 150,000 lira payments، فنحن بنعتبر الواي هو النمبر of 50,000 lira payments. هيك لحتى نقدر نألف system of two equations بنكون حددنا ال variables x and y. أول شي هني عم بيقولوا لي إنه كلهم سوا هني 10 دفعات، معناها x plus y equal 10، لأنه الأكس هي عدد دفعات 150,000 والواي هي عدد دفعات 50,000، فجمعهم مع بعض بيكون 10 دفعات. بعدين تاني system أو تاني equation بالسيستم، نحن معنا 150,000 هي عدد دفعات الإكس فبتنضرب بإكس. يعني نحن بس نقول 150,000 ضرب إكس كأنه عم نقول فرضا الإكس 3، يعني دفع 3 مرات 150,000، يعني 3 ضرب 150,000. دفع 7 مرات 50,000، يعني بدها تنضرب السبعة ب50,000. كرمال هيك 150,000 بتنضرب بإكس وال50,000 بتنضرب بواي، بيطلع لي قديش النتيجة اللي بده يقسطها يلي هي 900,000. هاي بدكم تنتبهوا لها. 1,200,000 ما عادش إلها دخل لأنه دفع داون بيمنت. لو مش دافع داون بيمنت كان بده يقسط 1,200,000. فبصير عندي هيدا السيستم. هلا أول شي بنعمله بهيك نوع من السيستم لحتى نجاوب على السؤال بدنا نحله. لنحله بنلاحظ إنه في كتير صفار. أهون شي نعمله إنه نخفف من هود الزيروز، بنلاقي كلهم عندهم 4 زيروز، ففيني أقسم على 10 باور 4 يلي هي 10,000 لأتخلص من الزيروز. بصير عندي 15x plus 5y equal 90. هلا فوق ضربت الإيكويشن الأولى بماينس 15 لحتى أعمل elimination. بعدين صار عندي أول equation minus 15x minus 15y equal minus 150. بيتشطبوا ال minus 15x مع ال 15x، بيبقى معنا minus 10y plus 5y is minus 15y plus 5y is minus 10y equal minus 150 plus 90 is minus 60. Divide the equation by minus 10 both sides, we will get y equal 6. Then substitute y by its value in the first equation. Instead of y, its value is 6, so x plus 6 equal 10, so x equal 10 minus 6, which is 4. The last step is to write the answer in a sentence form. So the number of 150,000 liras payment is 4.
and the number of 50,000 lira payments is 6. يعني هيدا الزلمة رح يدفع 4 مرات 150,000 و6 مرات 50,000 لحتى يغطي المبلغ كله يلي هو 900,000 على مدى 10 أشهر. Exercise 7. In a test of kind true or false, the number of correct answers. فإذن the number of correct answers and that of wrong answers done by a student is proportional to 3 and 2. فإذا هون ما نرجع سوا لدرس ال proportionality. The student هذه أول معلومة. دايما بيعطونا معلومتين لحتى نقدر نألف system of two equations. The student gets 4 points for each correct answer and loses 2 points for each wrong answer. فالأستاذ عامل المسابقة بطريقة إنه كل ما جاوب صح التلميذ بياخد 4 نقاط وبيخسر نقطتين كل ما جاوب غلط، يعني مش بس غلط وفوقها بيخسر نقطتين. As a result, his final balance is 64. فإذا بهيدي المعلومة الثانية التلميذ بهيدي المعاملة بالتصحيح من قبل الأستاذ حياخد علامته بتطلع 64 نقطة. The above problem is represented in the following system يلي شايفينه قدامنا. Justify the above system. مثل العادة justify بنسى السيستم وبنطلق دايما من الجيفن لأوصل لعند هيدا السيستم. فإذا أول شيء الأكس والواي واضحين إنه هن من هيدي الجملة the number of correct answers and wrong answers هودي اثنيناتهم ما بنعرفهم. انذكرت أول شيء correct answers معناها الأكس هو number of correct answers والواي هي number of wrong answers. بننتبه الأكس بدها تكون statement كاملة المعنى، ما بنقول let x be the correct answers the number of correct answers. okay. والواي هو number of wrong answers. هلا نرجع لحتى نعمل justification اتفقنا ننطلق من الجيفن. Number of correct answers and that of wrong answers is proportional to 3 and 2. يعني ال x وال y proportional to 3 and 2 معناها x over y equal 3 over 2 أو فينا نقول x over 3 equal y over 2 by definition of proportionality. هلا هون بس علينا نعمل cross multiplication بصير معنا 2x equal 3y هياها بنجيب 3y لأول جهة بتصير 2x minus 3y equal 0. بنكون عملنا verification لأول equation. بالنسبة لتاني equation عم بيقولوا لنا the student gets 4 points for each correct answer. عقد ما بيجاوب correct بياخد 4 نقاط معناها الأربعة بتنضرب بالx. وبنرجع بيخسر مجرد ما عم نقول بيخسر يعني minus بده يخسر نقطتين على كل wrong answer يعني 2 بتنضرب بالواي هودي بده يخسرهم. النتيجة النهائية لهيدي المعاملة بالعلامات حيطلع مجمع 64 فإذا equal 64. هلا الإيكويشن الثانية هي اللي وصلنا لها إذا منقارنها مع الموجودة باللي بدنا نعمل له justification بالجيفن بنلاحظ إنه فرق شوي فبنعملها dividing by 2 the whole equation to get the same equation which is 2x minus 3 minus y equal 32. وبنكون طبعا زبطنا قبل شوي أول equation فهيك بنكون عملنا verification للسيستم بانطلاقنا من الجيفن. هلا بتاني بارت لحتى نحسب number of questions of this test المفروض نحسب number of correct answers number of wrong answers واخر شيء نجمع لنحصل عن كل number of questions in this test. هلا هون انا حل السيستم by elimination مش حاشرح الخطوات لانه صرنا شارحينها كتير. فبيطلع ال x 24 وال y 16. To get the number of questions of the test we have to add the wrong with the correct answers. 24 plus 16 it is 40 questions. Exercise 9. Solve the system. هلا هون مجرد ما يقولوا لي solve the system بدون ما يحددوا showing the steps of calculation انتم كطلاب من حقكم تجاوبوا using calculator لانه ما قالوا لنا use showing the details. فبدون details فيني دغري اقول لهم على الكالكوليتر x equal 1 15,000 y equal 20,000 using calculator وهيك بناخذ العلامة كاملة. Part B. X is the original price of an article. What is the new price after a discount of 20%? فإذا بشكل عام بنطبق القاعدة اللي تعلمناها بدرس ال proportionality. New price is equal to all the price into one discount يعني minus قديش الديسكاونت 20% بحط 20%. ال all the price حسب ال given هو x فإت is x multiplied by 1 minus 20 over 100 simple calculation to get 0.8x. Part C. The price of a calculator and an electronic game is 35,000 liras. If the salesman
فإذا هون البرايس للاثنين مع بعض الكالكوليتر مع الإلكترونيك جيم. If the salesman makes a discount of 20% on the calculator and 30% on the electronic game, the price of the two articles becomes 26,000 liras. فإذا عمل حسم 20% على الكالكوليتر و30% على الإلكترونيك جيم وتحول حقهم ل 26,000. طبيعي بده ينزل حقهم لأنه بسبب الحسم كان 35 صار 26,000. What is the price of the calculator and the electronic game before the discount؟ هاي بدنا ننتبه لها. فإذا what is the price of the calculator معناها let x be the price of the calculator before discount and let y be the price of the electronic game before the discount. هلا دايما بس يسألون بس يكون في عنا سؤال بقلبه ديسكاونت أو زيادة على الأسعار دايما الأكس والواي الانونز دايما هني before discount أو الأوريجينال برايسز. هلا هون عم بيقولوا لنا البرايسز مع بعض 35,000 يعني جمعهم x plus y is 35,000. بالنسبة لتاني equation the salesman make a discount of 20% on the calculator يعني صار عندي حسم 20% على الكالكوليتر يلي سعرها x. فيني استعين بالبارت اللي قبله. new price هو old price ضرب 1 ناقص 20 على 100. old price هو x بيطلع النتيجة 0.8x. هيدا new price لمين للكالكوليتر. ف 0.8x plus عندي 30% حسم على الالكترونيك جيم حنستخدم نفس المبدأ هون بس بدل ال 20 لازم نحط 30 0.3 بيطلع هون 0.7 طبعا وبدل الاكس هو واي لانه الواي هو البرايس للكالكوليتر للجيم. فبصير عندي السعر الجيم افتر ديسكاونت هو 0.7 واي مع بعض جمعهم 26,000 هياها given. فإذا equals 26,000. فإذا هني لما سألونا عن البارت بي كرمال يمهدوا لنا الطريق ننتبه شو بدنا نعمل بالسي إنه نحن بس يكون معنا ديسكاونت بنستخدم هيدي القاعدة بنرجع الأسعار يلي طلعت معنا بنحولها بنستخدم الجيفن يلي موجود معي قديش صار السعر النهائي بألف منه equation تاني. هلا بهيدا السيستم في بقلبه بوينت أسهل شيء أعمله إنه أضرب ب 10 لأنه بعد الفاصلة في عدد decimal number واحد 10th digit. فبعد ما نضرب ب 10 بتصير الإيكويشن 8x plus 7y equal to 160,000. هون كتير بدنا ننتبه لعدد الزيروز عشان ما نغلط بالكالكوليشن. هلا بنلاحظ إنه هيدا السيستم يلي وصلنا له هون هو ذاته السيستم تاعو للبارت A. فما برجع بحله بجي بقول لهم by part A الX 15,000 والY 20,000. آخر step sentence form so the original price of the calculator is 15,000 liras and the original price of the game is 20,000 liras. إن شاء الله يكون كل شي واضح ويعطيكم ألف عافية.